Mosaïque FM Podcast. سايس خوك. أعزائي المستمعين والمستمعات، أهلا وسهلا بكم في هذا الموجز الإخباري. عفوا، سامحونا. إذا أعزائي المستمعين، نبدأ بالخبر الآن عاجل جاني تو من الحي اللوطاني. الخبر هذا يقول أنه أولاد الحي اللوطاني وأخيرا باش يشرعوا الآن في كتابة دستور الحي اللوطاني. مراسلنا من هناك حسن سمانتا ينقل لنا الاجواء، لكن قبل ما نشوف حسن سمانتا هات خلينا نسمعوا التقرير هذايا على الدستور، حضره لنا الزميل جميل الدخلاوي. تفضل تقني، اعطينا التقرير. عفوا، مرة أخرى. الدستور هي في الأصل كلمة بيزنطية، في الأصل هي دستوريوس، دستوريوس تعالكو تاحوريوس، هذه هي الكلمة البيزنطية. وبمرور الزمن والأيام أصبحت هذه الكلمة البيزنطية دستوريوس أصبحت فقط دستور، دستور، دستخت، دستورة، ونرجع لك. هذه كلها كلمات بيزنطية كما قلت، يعني دستختف هي في الأصل شقيقة الدستور، وكذلك تحت بها كلام بومبان دس معايا شوية، كلها كلمات بيزنطية. هذا هو الدستور، الدستور البيزنطي. عفوا، شكرا لك جميل. هاي برا نرجعوا توا للمراسل نتاعنا، نكملوا معاه ونكمل الاخبار ونمشي حتى ندستورة، نمشي نحوس شوي. يعطينا الاجواء غادي يا حسن سمانتا. وقلنا السيريام كلي بالضبط حسين كلي impossible من الاخر وانت جاي تفهمها، فهمتني؟ انا تو موجود بالضبط في منزل بيا الذيبه وفات لم ولاد الحي، اعضاء تاع الحي كل هو des sans exception، وهاو c'est bon يبدو تو يكتبوا في الدستور. خليكم معنا في النايض عزي، يسمعوا الجو ونضي ناكد في النايض. هاي سيدي، عاد صلوا على النبي. نا كابو يضرب تاكلوني، حاب نقول لكم حاجه، راهو من الكو قبل ما نبدو نكتبوا في الدستور وما تقولي حتى فصل لا تفصل هذا هذاك. اول حاجة دين الدولة ما بعضها، الدين والدولة. هاي اخويا عاد نبدو متفاهمين من الاول. برا عادي نبدو بالاقتراحات، شكون عنده فصل يحب يقوله؟ اخي نبدا الاولاني. اول حاجة اخي يحب نقول لكم، عملنا فصل اخوي نحينا فيه حكاية جريمة البناء فوضى خويا، والغوها عجله ذي راهي ضد حقوق الانسان اخوي بالرسمي. اللي يحب يبني يبني على روحه اخوي، شنو تجي تقول لي جريمه؟ اكتبوها ذي اخوي احمد ديك. ها مولدي باهي، كل شيء يجيب ارزانه، تنحطوها هذه في الفصل الثامن. باهي، في الثامن تجي باهي. اسمعني، انا نقترح الفصل هذايا، نعملوا تطهير للحومه كاملة تاع الحي الوطني، ونعملوا تطهير المؤسسات، ونعملوا كذلك تطهير ديوان التطهير بيدو لازم يتطهر هذاك، ونشوفوا حكاية تطهير البنات، نشوفوا كان تحبوا نعملوها ولا نحوها، زي ما انتم حابين يعني. إيه، اسمعوني يا جماعة، حتى نحب فصل يضمن لي حقوقي. لكن الفصل هذاك اللي تبعني تعملوا زي ما تبدلوش فيه، اما نقحوه شوية، زيدوا فيه شوية لوز مالح وشوية فول بالكمون. باللي لحظة يا خنيزل، باللي لحظة، ما تخمم كان في البيعات المقاطعة أنت. شو اسمعني مولدي، بما أنك أنت هني مسؤولة على الدستور نتاع الحي اللوتاني، شو اغزر لي، أنا نحب نقول حاجة يا خويا. عملنا فصل يتلهي بينا، ما قلت حقوق المرأة حقوق المرأة، عملنا فصل من توا بالضبط شنو يهزوا في الزهاز للرجال، ما تبداش الأمور داخلة بعضها، واحد يهزلك ذهب أبيض، واحد ما يجيبلكش. قدنا حكاية الزهاز وضحنا الأمور فيه، وحكاية الموسم وقتاش تهز وقتاش ليه، وحكاية العرس زيادة في صالة ولا في البلدية، حب نتفاهموا من توا راه. يا جماعة برحمتكم لحظة بالله اسمعوني، الفصل هذا على الكيف والله على الكيف. اسمع، اعملوا فصل مثلا عبد تسلف فلوس من عند حد اخر وما لقاش يرجع له، يقول له ما عنديش ما يصير شيء، فهمت؟ من غير ما تقعد محاكم وقضايا، مش خليه يحب يتسلف يتسلف على روحه. بالله لحظة يا حمادي، كلكم يا جماعة تبرمجوا دستور. بالله شكون باش يكتبوا دستور؟ البريمه فينا شطر اسمه ما نجمش يكتبوا على ورقة، قالوا باش نكتبوا دستور. بالله نصليوا على النبي. واش قلت بات ما عندناش شكون يعرف يكتب حتى شطر اسمه البريمه فينا، والله على الكيف ذي، استغفر الله يا رب. يا اخي عندي خط على الكيف تبارك الله، خطي مزيان صلاة عندي، حتى قبل المرأة تاعي كنت نكتب لها في المسجات في التليفون شيخ عليه خط تقول صلاة عندي خيطة نكتبوا نهار الدستور، حتى كان ما جاش مش حاجة خطي طايح هك ولاك خي باللي جنب بعد حط فم تقثم مزيان ذي، قالوا معانا شكون يكتب. سايس خوك. سايس خوك. Mosaïque FM Podcast.